واحد، فيما يظل التعادل قائم بين الوحدة والحزم بدون أهداف، وبين نجران والاتفاق بهدفين لهدفين. هنا الدخول، وهنا رادوي ومحمد نور. أصلا البدايات بين نور وبين يا قحطاني. البدايات كانت كرة مشتركة بين نور وبين ياسر القحطاني. كله تمام كان في المباراة، كله تمام يا شباب، كله تمام كان في المباراة يا شباب. في لقطة لا نحبذها أبدا، والعقلانية هنا. وحكم اللقاء، حكم اللقاء، البطاقة الحمراء، البطاقة الحمراء لرادوي، البطاقة الحمراء لميرير رادوي، والصفراء والإنذار لياسر القحطاني. وهنا رادوي عموما يعني اللقطة ستظهر أن رادوي يعني كان دخوله غير مبرر أيضا، ودخول من إريك جيرتس في محاولة لتهدئة رادوي. سامي الجابر أيضا يتواجد، لاعب الخبرة، أيضا قائد الفريق حقيقة محمد الدعية يتواجد بشكل سريع ومميز، ويأخذ رادوي إلى شوفوا عادة هذه كرة ياسر القحطاني، والخطأ اللي كان من راشد الرهيب، الخطأ على راشد الرهيب من ياسر القحطاني، دفع من ياسر القحطاني، تدخل غير مبرر أيضا من محمد نور بالدفع. لكن رادوي والله ما لك داعي، رادوي هنا دخلته كانت ما لها داعي ابدا، ما لها داعي ابدا، وهو اللي شافها حكم اللقاء. يعني لو تركت هنا لو تركت الامور على ما هي عليه للهلال، الخطا للهلال من كره راشد الرهيب، قد تكون البطاقه الصفراء والانذار لمحمد نور، لانه محمد نور هو اللي تدخل بعنف على ياسر القحطاني بالرغم من دفع ياسر القحطاني لراشد الرهيب. لكن تدخل رادوي، التدخل غير المبرر، كان هو ما ادى الى انه حكم اللقاء يعطي البطاقه الحمراء للاعب ميرير رادوي، وايضا الانذار والبطاقه الصفراء للاعب ياسر القحطاني. وهنا يعطي ايضا القرار للحكم الرابع.